تجربة ماهيش باهية، يجيو الكذب على العباد، متعبة، مرهقة من جميع النواحي. معناها كيفاش تجي تقعد تصور فيها ماهيش محلاها. Il faut arrêter ça. Dire aux gens la vérité, dire للنساء راهي متعبة. راهو c'est un challenge. Donc لبدنك، لاعصابك، ونرجع نقول لك المشكلة نحس انه هما نساء كيسلطوه اكثر على النساء. Et ça, c'est un souci. معناها انتوما تعديتوا بنفس المشكل. Raison de plus. عانيتوا، معناها essayez d'aider les autres اللي بعدكم جاوا. معناها علاش تزيدوا بيدكم انتوما تعملوا la même chose؟ علاش تخليو في التجربة تصوروا فيها على اساس هي ورديه؟ ما ماهيش ورديه، خاطر ثم فرق. ريت كان نجي انا نحضرك نقول لك راهي متعبه، راهي c'est pas aussi plaisant que ça، راهو كذا، راهو tel tel، حتى كان انت مشيت فيها، انت au moins mentalement حاضر، عارف هذه مشكله، راه ثم stress، راه باش يجي كذا، وتبدا تحضر حتى في ال mécanismes نتاعك à l'avance، عكس اللي انا نقول لك اسمع، راه هذه محلاها وسهلة وكل شيء. المشكل هو انك انت تخليهم يطيحوا les gardes نتاعهم، يعتقدوا اللي هي اثنين سهله. تكذبوش على العباد، تقول لهم يا ويجيبوا صغير وباهي ويزم، ما يلزمنيش. Y a rien qui nous oblige في الصغار معناها. Et pour moi على الأقل ça n'a jamais été la raison تاع العرس. يبان الصغار عمرهم ما كان raison تاع العرس، ما نعتقدش انه هذيك معناها لازمين.